معودة، هسه يلا حية ولا بقرة، على الأقل سليم، بلا قص معدة، بلا نحت، بلا خرابيط. صدق كذب، لا اصير جاموسة احسن. والله عندكم سوالف. عافية، كمل قولي، لان هنا ما عندي. عليكم الله، يعني حية صارت عيب؟ لا مو عيب، احسن ما اصير بقرة واسوي قص معدة واسوي نحت واسوي اشكال والوان، وهمي انا مدى اقدر زندي هالعرضة. صدق كذب، العالم دا تدور على الرشاقة. اعطيني ابوك، رحم الله والديك. والله شو اسمه ابو البنات ابو البناية؟ اي والله شو اسمه، والله شو اسمه. عمو ابو البناية كاتبه حتى عليه. الو الو، ها عمو، عمو انا ببث وفاتحه speaker. تمام. اقول لك عمو، انا من اجيتك دا اجر المحل، منو كان وياي ومنو؟ زوجي واشرف. زين، المحل انا اشتغل بيه عامله لو محلي لو شنو؟ مهندس. ها؟ زين، من تكاتبنا على العقد مال المحل، منو كان وياي؟ انت واشرف. رحم الله والديك. ايش كم اسم صار بالعقد؟ اسم من واسم من؟ هذا واشرف. منو كان شهود على العقد مال المحل؟ كان مصطفى. ايه. بعد منو وياي؟ ما اتذكر منو. واحد منو. الرجال اللي جابه ابو ميزر وياه. اي. أبو هذا ابو شو اسمه الايران سمنه. ابو الحجابات. الف رحمه على والديك. عيوني عمو، تعبتك وياي. لا لا لا. فدوى أروح. ماكو شيء. لا والله، بس يعني يقولون انت عامله وانت وجه اعلاني للمحل وهيجي، فبس ردت اثبت لهم، لانه يهمني انه انا اثبت لهم. ايد الرسول زرقت من وراء الحج. شو اسوي عمو، لازم اثبت لهم لانه يعني متابعيني بعد. شو عفوا من الحج. فدوى لعينك عمو. الله يسلمك. عيوني عيوني عمو. الله يسلمك. شو نسوي بعد؟ هذا ثاني اثبات اثبت لكم فيه، مو صحيح؟ اما البصمات اللي عندي على ابو فلان وخابروه نكر بعد، هاي مصيبة الله. هسه لينا شنو تجين تعرضين شي؟ لا يا حيه يا عيني يا ام راسين. هاي منو دا يكتب حيه؟ ايش بيك؟ ها احد قال لكم كتبوا حيه، قال لهم كتبوا حيه، فدا يكتبون. باعي حمله مال حيه. اي هو ذاك. هسه واحدة تكتبي تقولي تصور ملف، تقولي انت تصوري ملف. جيبي اصورك ملف. هاي والله سبحان الله، وهم يطلع لهم فلتر. هذا الفيديو هو مبين هنا. تعال مش مشكلة. هسه هاي بلد، هاي مو كلها بلد بلد. اي والله ملف. زين اللي شفت هذا. ابن الاوادم مبين وابن الشارع مبين، لو شو يسوي؟ شايل فيب على قولتها، ما ادري شو مسوي. هذا فلتر عمي. مو يطلع فلتر يا موجود، هم فلتر بالصورة. جيبي منتجاتك، خير راح تصير بال11، لازم اروح. ليش ما تجيبين الجهاز؟ ندز عليهم ابو احمد يجي باتي هنا. وابوي جراني. قولي له نخاف.